اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي واقبض معذرتي وتعلم حاجتي وعطني لي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي اللهم إني أسألك فيما نہیں يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم الله لا يفيدني جو قدم ہے نا قدم مبارک ہے جناب اسلام کے اسلام اللہ لي ورغم منك بما قسمت لي انت ولي لي انت ولي في الدنيا والاخره.